السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعي الأوفياء، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفتي الممتازة، صدقوني ممتازة بمعنى الكلمة، مضادة لسعال الحاد عند الأطفال وعند الكبار. طبعا هذا الوصفة فعالة ومفيدة جدا في نفس الوقت. أنا من نوع اللي يحب الوصفات الطبيعية أكثر، لأنه وصفات طبيعية إلى ما نفعتكش مش راح تضرك. نروحوا نشوفوا المقادير تاع هذه الوصفة. بالنسبة لبنات المقادير أظن أنها موجودة في كل بيت. أول شيء عندي سنة تاع ثوم سلقتها في الماء بقشرها، ضروري انها تكون بقشرها. نغسلها ومن بعد نحطها في هذاك الماء نغليها. هذا الماء ما نرميهش. من بعد نعطي لكم نصيحة أخرى، عندي ملعقة كبيرة من زيت الزيتون وملعقة كبيرة من عسل النحل، وعندي سنة تاع ثوم طازجة. يعني عندي سنة تاع ثوم سلقتها بقشرها وسنة تاع ثوم طازجة نزعت لها القشر. في هذه الأثناء راح ننقي هذيك السنة تاع الثوم، نحي لها القشر تاعها. هاي مازالت شوية سخونة. راح نمعسها أو نهرسها بالفرشيطة. راح بعد هذه السنة تاع الثوم بعد نضيفها راح نهرسها بالشوكة. طبعا نهرس هذيك السنة تاع الثوم بعد ما أسلقتها، ونضيف عليها أو نسكرفج عليها أو نربي عليها هذيك السنة تاع الثوم الطازجة. يعني سنة تاع ثوم مسلوقة زائد سنة تاع ثوم طازجة. صدقوني هذه الوصفة ممتازة، جربوها واحكموا. بعد ما سكرفجت ولا ربيت هذيك السنة تاع الثوم وضفتها للسنة تاع الثوم هذيك المسلوقة المهروسة، نضيف الملعقة الكبيرة تاع عسل النحل. ضروري البنات يكون عندكم العسل النحل في الدار لأنه مفيد جدا. عبالي غالي شوية لكن مش خسارة في صحتنا. هنا ملعقة كبيرة نضيفها تاع عسل الحر ولا عسل النحل. هذا عسل النحل الحر يعني ماهوش تاع الشفاء. ونضيف ملعقة تاع زيت زيتون. يعني شوفوا هاد الخلطة السحرية مكوناتها مفيدة ومضادة يعني البرشا أمور. نخلط هاد الخلطة مع بعضها بحيث نحصلوا على قوام يشبه تاع المربى أو تاع المعجون. نستمر في هذا الخلط. هنا البنات نعطيكم نصيحة أخرى فيما يخص هذاك الماء اللي غلينا فيه الثوم. إلا حبيتي تضيفي يعني شفتي العسل الحر راح يكون قوي شوية على ولادك، معليش تقدري تخفيه بهذاك الماء اللي غليتي فيه السنة تاع الثوم. يعني هذه كنصيحة فقط. واللي ما يحبش يعني يرمي هذاك الماء. هنا راح تكون عندي بلارة. طبعا لازم يكون عندي بلار او برطمان زجاجي ولا صحنة تكون بغطاها، ضروري يكون بالغطاء تاعها. راح نخلي تاعي الخلطة تاعي نعملها 8 ساعات قبل ما يستهلكوها ولادنا ولا حتى للكبار. يعني تقدروا تعملوها لصغاركم ولا لكباركم. بالنسبة للسن، أنا السن تاع بنتي الصغيرة 3 سنوات ونصف. عملت لها هاد صدقوني اليوم راهي ارتاحت. اليوم الثالث هذا اللي عملت لها هذه الخلطة هذه. صدقوني الحمد لله رب العالمين. صدقوني والله ما شريت هذا الشتاء هذا ما شريتش الدواء تاع الكحة. هذا هو الدواء تاع الكحة اللي عندي في الدار، وراح نعمله لكم ونعمل لكم وصفات اخرى. نغطي عليها نخليها مدة 8 ساعات ومن بعد نمد لها مغرف قبل ما ترقد. شوفوا الخليط كيف تحصلت عليه، يعني مثل المربى او المعجون. راح نمد لبنتي ولا ولدي ولا الانسان الكبير نعطي له مغرفه تاع ديسير، مش مغرفه تاع قهوه، هكذا مثل المغرفه هذه نعطي لها قبل ما ترقد. نعطي لها مغرف من هذا المربى او من هذا المعجون او من هذه الخلطه العجيبه. صدقوني راح تلاحظوا النتيجه. الليله الاولى تنقص الكحه، الليله الثانيه شبه تكون ارتاحت، الليله الثالثه الحمد لله رب العالمين تتنحى هذيك الكحه نهائيا. نتمنى تجربوها البنات. كما قلت لكم اللي تخاف من العسل الحر يكون قوي، معليش خفيه بالماء هذاك اللي غليتي فيه السنه تاع الثوم. ولا تقدري تعملي نصف ملعقه من عسل حر، نصف ملعقه من ماء عادي، وملعقه كبيره من زيت زيتون والثوم، تخلطيهم كامل وتستهلكوه تمديها لولادك. صدقوني هذه الوصفه رائعه جدا. ما تنسونيش بصالح دعائكم وانتظروا وصفات اخرى. والسلام عليكم.